السلام عليكم الخوت والخواتات، ça va؟ كلشي مزيان، هانيين ومهنيين، نهاركم مبروك، باش كتعاودوا كلشي بخير وعلى خير. اليوم الخوت غنهضروا على القضية ديال الشركات اللي كيكونوا وهميين واللي كيكونوا مصايبين تصاور او site بالذكاء الاصطناعي، راه كيتصايب 5 ديال الدقائق. وبالنسبة للخوت اللي هاد السيتات هادو اللي كيتصايبوا في 5 ديال الدقائق في الذكاء الاصطناعي، يجب ان الحذر يكون عليهم وردوا البال. اي واحد كي commander من marketplace او لا غيرها من بعض الشركات اللي كيكونوا ما عندهمش مصداقية وما عندهمش واحد الوثيقة اللي كتثبت بان ديال الشركه، ما تيقوش فيهم. واي produit كيف ما يكون نوعه، كبير صغير، من ال marketplace او لا غيرها، يجب ان تقلبوها. يعني واخا تكون ما عرفت منين جايه، واخا تكون commandée ما نعرفت من اي دولة ولا من المغرب ولا خارج المغرب، يعني تقلبوا ال produit ديالكم، قلبوا ال commande ديالكم من عند livreur، حيت livreur ما دابا اللي كي livrer ما تيكونش عارف. يقول لك الاغلبية كيكونوا يعني كيتسخروا، ما كيكونوش عارفين داخل الكارطونه شنو فيها، حيت هو لا جاي يحلها ولا جاي مثلا عادي يعرف شنو فيها، راه خصو يدير ليها المونتاج عاوتاني ويحط ليها ديك الورقة ويدير السمية ويدير سميه ال produit. وواحد القضية اخرى بالنسبة livraison بعدا، هذه اول حاجه. وثاني حاجه، خصهم يديروا واحد القضية قبل ما يمشي لعند ال client، خصو يقول له منين انا م commander واحد الحاجة مصيفطنها ليا، ياك عطيهم النمرة ديالي، عطيهم العنوان، عطيهم السميه، عطيهم المدينه، وعطيهم الموقع فين كاين انا بالضبط. ملي غيجي livrer، قبل ما يجي لعندي او يجي عند اي شخص، يسولو، يقول له: خويا، راك م commander عندنا واحد ال produit، ها شنو، واش يعني ديالك؟ ملي كاين الاخر كيوافق، هذيك الساعة يمكن لك ديه له، باش ماشي تضرب تماره تمشي مثلا. انا ها ليكم نتوما، ماشي تضرب تماره ان تضرب طريق وخاسر l'essence ومضيع الوقت ديالك، وفي الاخر مشيت انا عند داك ال client وانت ما عارفش بان هذيك الكارطونه شنو الداخل ديالها، هو داك ال client م commander حاجة وفي الاخر غادي توصلوا حاجه. وشوفوا ردة الفعل ديالكم اشنا هي، وشوفوا الاحساس ديالكم شنو هو منين غتلقاو حاجة مثلا م commander مثلا قرعه ديال كوكا، غادي تلقى في بلاصة ايس، ولا غتلقى في بلاصة شي شركة اخرى من غير كوكا، ولا تلقى سيدي علي ولا المهم. وشوفوا ردة الفعل ديالكم شنو هي. هذا هو علاش قلت لكم انا اللي يجب الناس تكونوا حاضرين ومحضرين لهاد القضية هذه ديال اي commande م commander ها، يعني قلبوها عاد خلصوا. ماشي منين دابا هو كيكون شاد التليفون، على ما قلت انا راه شفت فيديوهات وشفت طريقه الخدمة ديالهم كيفاش كيخدموا في بعض الفيديوهات. دابا هو ملي كتجي انت كشخص جايب لك هو الكارطونه، هو كيبغي غير يمشي يفك باش يمشي، عنده خدمة اخرى كتسناه. ولهذا ملي كيجيب لك دابا الكارطونه، قبل ان تخلصوا، قلب الكارطونه ديالك مزيان، vérifier ها واش هو داك ال commande ديالك، عاد ديك الساعة جبد خلصوا. وهذا هو اللي كاين الخوت، وتبارك الله عليكم ونهاركم مبروك. وبالنسبة للشركات، كيف ما قلت لكم، ملي تيكونوا وهميين ونصابه ما تيقوش فيهم، راه هو باين، راه باين، كيكونوا غير من طريقه الهضرة ديالهم، من سميتو. المهم راكم شفتوا الفيديو اللي قبل واللي موراه، قلت لكم بان الشركات كاين بعض الشركات وهميين اللي كيصايبوا سيتات بالذكاء الاصطناعي.